بعال عرفتن تاريخ الهوتن نبي إرمياس مالت إجزاوير العليوال مالت إيو بس ما بولتو منفس قدوس أحدو أملاك أمين سلام كريستوس يوزح لكم سرالو الإجزاوير بيتسمينتي بكميك أنكم انقعني بعال عرفتي نبي إرمياس قنوة حمشته بسلام أبصحنا أبصحكم نبي إرمياس بعل عرفتو كاو شدشتن ميتي إسرائيل شدشتن كسكاو حمشته ميتن عسرت حمشتن عمت عالم زنبر انتخون كمزي قنوة حمشته دما بسلام زعرفو الليو إرمياس مالت إجزاوير العليوال مالت إيو إجزاوير إرمياس كمزي ولو كاو كرسي أديخا كيحان سكوخا حارخوخا كيتولدكا خا قدسكوخا نهزاو نبي كتقون دما مدبكوخا إلو زحاريو قدوس نبي إيو قصرو كاب عاروعته عبيت نبيات إيو أبو كيلقياس بكنت يقلقل نبرا كاب زمنة منقست إيو آس كسكاب مملاس إسرائيلاويان يمهر نير إيو نقوس إيكونيان مس نقسة أبسال ورحو نابكودنصر كاف فارس مصيو ننقص أسيرو غنزو ماريخو كخيد كله حاو ناتان نعي انت أنجسكاني نإسرائيل مجزء خلقا نيرا بمبال نشمت لمونا انت زي كديع خانس يخون بمبال نشمو كابناتان ناب سيدك ياسر لويتو عابلعلي اتم كاموركو ازترفو شمومو نشمونتا عمت دما قبري يخفل نيرو حيلو مس عدالادل دما قبري مخفال عوي نابو كودنصر دما بمؤاباويان غيرو نشدشتو ورحي أخبابو دحريو دما بعلو نخلت عمت كو نقص إيكونياس ناب إرمياس لإيخو ناب إكزابير أملكت اللي بولو إرمياس دما مسز وخا كتمارخ إيخا إلو ملسلو نقص دما صبوغتا نبي خالي أي تفلتن إيخا بمبال إيدون أقرون آسيرو ناب ماي زيولو عيلا دروي إرمياس معرف سالاسة شمنتي كافقد شوعاتكس كاو عسرت حدا نبي إرمياس باروكان أبي ميليكن استوهالو ميديا ماويانن دق مزامرت نبروو بزعبا موركو إسرائيلاويان كزارم مسمعوو ناي يرسالم طفات أيترئينا ناولو يبخي نورو جيزو مسبصحة نقص نابروك حلاو مقابر نقستات أب ميلك دمان حمان مفوسي زخون قلعتا بلس أمس بمبال لأخو إرمياس جن مسهزو تماريخو بابيلون كدا أب ميلك بلس قريسو أو تفحي أقميتو كملس كله أو تحت صلال قرب أعرفه بو أبيلو دما دقاس وصدو نسيسا شدشتي عامتات دما دقاسا مستبارابرة صلالت نايتا قرب قرو حلف إيلو سلازنبرة دونغوي ممهري إرمياس كو قطعن إيلو مسل نقالة من قد طفقو دو إيلو نات ملكة خلا ملعك بأمثال سب كاو قوو كورد رأيه ناو بمخدمة بعل إرمياس أوي ألو كل حاتتو اتي ملأخ دما قاشا ديها بعل إرمياس تماريخان بابيلن ألو إيرسالم كاو التعند دما سيسا شدشتي عامت كوينة ألو إلو ملسلو أبا مليك نزيم السمعة أوريت عبيت أخور إيلات إززنا خوينة أمبر نعاخاس زونكو إيلا انت زرفكا دسم ولني نحمان كنفوسلو بلس أمس إلو لإخني حجي كيدس قوصلا كيدرقا وزا خيلقا كمي إلكا كوم أتولني بولو اتمال أخدما كاوكفو دعا سويركا أمبر كم تيتولة زلخا أيكونن بمبال بورحات أرديو ناباركو وصدو بحانساب كوينوم دما بمفراس إيرسالم بماركو هزوون بخيو سوباي مسحازون إكزابير مسلمونو كام موركو بابيلن زملسلو 4 عامت كم زترفم تقلصلم نزي صحيفهم مسقص لبلس قلعتا اتحيزم او كساد نسر كيرم ناب إرمياس لأخوه إرمياس سميتوه خبرو ناخده كله او قنيز فرس مندق أعرفو كله اتنسري بسمو صويعو درويلو نتي موت بأقرو رقيزو اتنسأ نتي تصحيفو زنبرا أنبيو دما تمالسة اتصحف دما نختم اللوسو 4 عامت تريفكم ألو كاب أهزاو استمرعكم تفاتعو زي تمرعكم دما تتنقو زول ينيرو بزحد دما اكزابير محار ايو بمبال تفاتحو زي تمرعو دما تحلو بزحد كعا
ካልኦት ድማ ኣንስትና ኣይንፈትሕን ካብ እግርኹን ከዓ ኣይንተርፍን በልዎ 4 ዓመት ምስ መለ ኤርምያስ ብፍቓድ እግዚኣብሔር ንህዝቡ መሪሑ ናብ ኢየሩሳሌም ተመለሰ ካብ ኣሕዛብ ዝተመርዑ እሞ ኣይንፈትሕን ዝበሉ ድማ ምስኦም መፁ ባርኮን ኣበሚሌክ ከቕበልዎም ምስ ወፁ ነተን ኣንስቲ ካብ ኣሕዛብ ወገን ዝኾና ርእዮም ስለምንታይ ከምዚ ትገብር በልዎ ንሱ ድማ ካብ ኣንስትና መን እዩ ዝፈትሐና ናብ ሃገርና ምእታውከ መን እዩ ዝኽልክለና ኢሎም መፂኦም ምስ በሎም ካብ ማሕበር እስራኤል ሓያላት መሪፆም ሰበብዎም ናብ ባቢሎን እንተተመለሱ ድማ ንዒቆኹምናን ፀሊእኹምናን ዝኸድኩምሲ ኣይንቐበለኩምን ኢና ኢሎም መለስዎም ኣብ ከባቢ ዮርዳኖስ ምስ በፅሑ ድማ ዓዲ መስሪቶም ተቐመጡ ሰመርናሃ ፈቲናያ ብምባል ድማ ነታ ቦታ ሰማርያ ኢሎም ሰመይዋ ኤርምያስ ካብ ሞርኮ ምስ ተመለሰ ነቲ ዝፈረሰ ቤተ መቕደስ ሰሪሑ ንዋያት ቤተ መቕደስ ኣስሪሑ እግዚኣብሔር ዳግማይ ከይብድሉ ብምምሃር የገልግሎም ነበረ በዚ ዕለት እዚ ህዝቢ ኣኪቡ ብዛዕባ ነገረ ስጋዊ ክነግሮም ከሎ ገሊኦም እዚ ስንወዲ ኣምላኽ ርኢናዮ ዝበልና ዘይንፈልጥ ድዩ መሲልዎ ከመይ ኢሉ ከምዚ ኢሉ ይምህረና ብምባል ብዳርባ እምኒ ቀተልዎ ተረፈ ኤርምያስ ምዕራፍ 11 ፍቕዲ 37 ዕብራውያን ጸሎተ ምሕረት ኣማላድነትን ናይ ነብይ ኤርምያስ ምስ ኩላትና ህዝበ ክርስቲያን ይኹን። መንፈሳዊ ግጥሚ ዓምዲ ሓፂን ነብይ ኤርምያስ ኣብ ማህፀን ከለኻ ብኣምላኽ ዝተሓረኻ ቅድሚ ምውላድካ ነብይ ክትኸውን ዝተቐደስካ ኤርምያስ ወልደ ኪልቅዮ ናይ ሓቂ መምህር ካብ ህፃንነትካ ዝጀመርካ ተጋድሎን ምስክር ኦ ላዝሚ ነብይ ንውዓትካ ዘይነፀፈ ስለ ህዝብካ ፍቕሪ ልብኻ ዝተቐዝፈ ንውዓት ከም ውሒዝ ይወርድ ኢልካ ዝለመንካ ኣብ ክንዲ እቶም ዝፀልኡኻ ምሕረት ዝለመንካ ንጉስን ካህናትን ሓቢሮም ተንስኡልካ ኣብ ጉድጓድ ጭቃ ደርብዮም ኣሳቂኻ ከም ኣስረዚ መንደቕ ከም ሓፂን ዓምዲ ፀኒዕኻ ቃል ኣምላክ ክትነግር ንሞት ዘይፈራሕኻ ብዛዕባ ጎይታና ትንቢትካ ተነቢኻ ዝተዛረብካ መሻጡን ስቃይን ብንጹር ዝፀሓፍካ ኣብ ግብፂ ተሰዲድካ ንህዝቢ ዘጽናዕናዕካ ካብ ኣራዊት ሩዋ ብጸሎትካ ዝደሓንካ ግን ከእቶም ዓያሹ ልቦም ዝተረረ ክፍኣቶም ሰፊሑ ኣብ ልዕሊኻ ዝበረረ ብእምኒ ወቂሮም ሰማዕትነት ኣብፅሑልካ ኤርምያስ ቅዱስ ዓሪፍካ ብኽብሪ ኣቦኻ እምነቶም ንሕና ሎሚ እንትንዝክረካ በረከትካ ንኽፈሰና ይሕደረና ረድኤትካ ከምቲ ንስኻ ዝነበርካዮ ጽኑዕ ዓምዲ ሓፂን ኣንሕና ድማ ይዓድለና ናይ እምነትን ጽንዓትን ኣሜን ይዓድለና እግዚኣብሔር ኣምላኽ በረከትን ጸሎትን ናይ ቅዱስ ነብይ ኤርምያስ ብድጋሚ ምስ ኩላትና ህዝበ ክርስቲያን ይኹን ብኻሊእ ትሕዝቶ ክስካብ ንራኸብ ዝነጥበን ዝጎደለን ብኣፈ ትጓሃን መላእክቲ ይተኣረመና ወስብሃት ለእግዚኣብሔር